صعب وطويل وكله هيك، وجابوا لنا ارقام من برا الاله حاسبه وكله يعني عن جد عن جد انه صعب. الامتحان كان بده يعني آلة حاسبة، كان بدها آلة حاسبة ثانية تحل معي. يعني الامتحان من متوسط لصعب، طويل، بده وقت أكثر، يعني في أسئلة مقالية بتحتاج وقت كثير طويل. أدبي كثير صعب الامتحان، ما بنحل. الوقت ما بكفي؟ لا ما بنحل. طويل، أول شيء كثير طويل، الوقت يعني هو كافي بس كثير طويل، والسؤال الخامس ما حدا حله، كثير صعب.